إذا جاي عبالكم لازانيا وبنفس الوقت عبالكم الفريدو، اعملوا هاي الوصفة، رولات اللازانيا ب Alfredo sauce. احفظوا الوصفة لرمضان بسرعة. قلبت الدجاج بالملح والبابريكا والبهارات وضفت عليه المشروم وزدت اوريجانو، حطيت عصرة ليمون وتركتهم على جنب. ولنحضر صوص الألفريدو حطيت الزبدة والبصل والهالابينو مع جبنة كريمية وكريمة طبخ، حركتهم مع بعض وضفت الأوريجانو والثوم. بعدين بحط البابريكا وبودرة الثوم والليمون وال mozzarella cheese، بتركهم يتسبكوا كتير منيح مع بعض، وبحط منه على جنب لأنه رح نحتاجه بين الطبقات، والباقي بحط عليه حشوة الدجاج. ويلا نسلق اللازانيا. رح استعمل اللازانيا من شركة مطاحن الدقيق الكويتية لأنها 100% مصنوعة من سميد القمح الديوري. شكلها المموج سهل انكم تلفوها. وسلقتها، بجيب بايركس بحط الكريمة اللي رفعناها على جنب، وبجيب اللازانيا وبحشيها بخلطة الدجاج، وبصير ألفها مثل ال roll وبحطها بالبايركس. آخر طبقة بحط الكريمة، وآخر شي mozzarella cheese، وبدخلها على الفرن لتتحمر. تنفع لرمضان ولا قطع.